أنا ستنا فاطمة جدتي منسوب إلى من طرفين، من سيدنا الحسن وسيدنا الحسين. كلمة حق بدي أحكيها أن الصواب كان مع سيدنا أبي بكر، أحضر دليله وبرهانه ووافقه جميع الصحابة، حتى سيدنا علي ما نازع الخلافة، ما قال هو أحق بالخلافة. سيدنا أبو بكر كان حكيم الله يرضى عنه، ما آذى ستنا فاطمة ولا سيدنا عمر، حاشاه، بضعة النبي عليه الصلاة والسلام. الصواب أن الدليل والبرهان أحضر سيدنا أبو بكر، لكن ستنا فاطمة زعلت كثير لأنه مو معصوم عن الخطأ، هي من البشر. وأقول تصدقوا إنه آل البيت معصومين عن الخطأ، هي دعوة كذب. العصمة بس فقط للأنبياء. شو يا شباب؟ العصمة فقط للأنبياء، والله يعصمك من الناس، غفر لك ما تقدم من ذنبك وما. أهل البيت يخطئون ويصيبون، لكنهم يتوبون بالقريب إذا عملوا شيء، وهذا اسمه بالعقيدة الحفظ. يعني أنت إذا بدك تعرف حالك محفوظ عند الله، أي ذنب بتساويه دغري توب إلى الله. ما سمعت كلمة أمك دغري روح قبل إيدك واعتذر واستغفر. عملت شغلة منيحة بالبيت دغري توب إلى الله عز وجل واعترف بخطأك. هذا اسمه الحفظ، صاحبه محفوظ. فالحق والصواب سيدنا علي الله يرضى عنه تأدبا مع النبي عليه الصلاة والسلام وبنته ما بيحكي كلمات حتى ما تزعل، وهذا من حسن أدبه رضي الله عنه. بدي إياكم تحفظوا القضية بشكل صحيح، ما تغلطوا فيها مع الناس يلي غلطوا. معنى الأحاديث الصحيحة، وهذا معروف لدى أهل السنة والجماعة كلها، أن هذا هو الحق